مش عارف اتكلم. عدنا والبطيخه الجامده اللي بندرب خسيت اهي عشان عم بس ولا اقول لك ايه انا قاعد بطني بقى يا اسطى. يلا اصحى يا شجعوا يا رجاله عشبا اهو جمهورك بيتفرج عليك جمهورك. واحد اتنين تلات اهو حلو يلا يا مدير يلا ها احسن واحد اتنين تلات هوبا. لا شغلانه هتضرب اقسم بالله هتضرب هنرجع 14 ها يا اسطى روح 15 ايه يا انت بيت حلو يا حمار خش 10 لا عادي الاخير ها روح بقى يا اسطى عشيالك بس خش يلا بقى اهو انت حمص مش مصطفى بقى بالفيديو بسرعه بس خش يا مصطفى بالفيديو انت حمصنا هنا ده حمص حكه العبود يلا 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 خش اهو عليها بقى خش كده اكس واحده فور اكس معانا ولا ايه الرجاله دي معانا ولا ايه علي بقى ابيض لا هزعل ربنا امسك بقى صور انت بقى عليها بقى عليها لا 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 خش لا مش هتجيب بالجنب ده العب بس عليك ها احسن يوسف احسن يوسف حاشي يلا علي يا معلم فوق يا معلم اهو احسن يلا خالد يا خالد سجن خالد سجن عشان خالد بقى يا خالد بقى يا خالد بقى احسن يا خالد جميله والله عديت حلوه بقى يا عم بقى يا مصر